الصبغة كلها حتكون جوا في هذا. هذا شكل الصبغة هذه اللي يستخدموها ويشتروها البنات اللي حواجبهم خفيفة زي كيك، شايفين؟ عبر اعمل البنات اللي حواجبهم مرة خفيفة، البنات اللي حواجبهم نفس الشعر عشان يسهل عليكي صبغ الحواجب، ما تحتاجي ولا اي احد يصبغ لك، انت تسوي نفسك بنفسك في البيت. اول شيء طبعا من الاخطاء الشائعة في صبغ الحواجب انك تحددي بالصبغة زي كذا، اوكي؟ اغلب البنات وتقول لك انا حصبغها حخليها مربع وحشيلها على طول، بس شكل المربع هذا حتى لو كان لون الصبغ فاتح، شكل المربع هذا راح يكون ثابت. فاول حاجة نمسك المقدمة حبة حبة، ححدد الشكل اللي ابغى ارسمه، حسوي زي كذا، شايفين؟ ما حخليه مربع، لا، حسوي زي كذا، حخليه مايل، وبعدين حبدأ اسوي زي كذا. طيب زي ما تبغى كيت مثلا تعرضها قد ما تبغوا يا بنات. طبعا هذا الشكل اللي انا قاعده ارسم لكم هو انا حصبغ جوا، فاهمين؟ الصبغه كلها حتكون جوا في هذا الجلد. تبي تعرضيها من فوق، تبي تعرضيها مثلا نعرضها شويه من تحت مثلا زي كذا. طيب اوكي، بس عشان اوريكم قد ما تبي تعرضيها تقدري تعرضيها. مثلا تبي تعرضيها من هنا، حددي الشكل اللي تبغيه. خلاص مثلا زي كذا، مثلا ابغى الحاجب زي كذا. طيب هذه اول خطوة، حددي شكل الحاجب اللي تبغيه وبعدين حتصبغي من جوا. بنات شوفوا هذه الصبغة، تجي الصبغة والاكسجين، ما يحتاج تشتري اكسجين، هي خلاص فيها كل شيء، 2 في 1، صبغة اكسجين في نفس البوكس. بنات شوفوا هذه، والله لا كانت شوكلت كيكة. ايوه لا تاكلوا والله لا كانت. بنات للاحتياط عشان البنات اللي تتحسس بشرتهم تحطي فازلين هنا وكمان من تحت عشان لا يحمر ولا اي حاجه. بنات للاحتياط عشان البنات اللي تتحسس بشرتهم تحطي فازلين هنا وكمان من تحت عشان لا يحمر ولا اي حاجه. بنات نتفه شيء مره بسيط، شايفين بايه؟ فرشه الحواجب اللي دايما استخدمها في التوتوريال. يلا بسم الله، حبدأ بس احط فين؟ في الاماكن الفاضيه. بسم الله، يما يخوف لونه غامق، لا تخافوا، حتشوفوا كيف النتيجة، والله حتشوفوا كيف النتيجة. كذا بالطبطبة، اوكي؟ بعدين هنا اوكي. دحين عبيت اللي تحت، ماشي؟ دحين نطلع للي فوق، حعبي كل اللي فوق. اوكي، بعدين
بنات شوفوا لو جلستوا تمسحوا زي كذا ما حتثبت الصبغة، لازم زي كذا شوفوا بالضغط كذا كأنك تنقطي تنقيط. زي كذا كأنك تنقطي تنقيط. I think you fell in love with yourself. سوت يعني انها تكون زي اللي ببالي. يا رب ما تطلع نتيجة من بسم الله. يلا 1 2 3. يعني في توتر اني ما بتفشل. لا تمام الحمد لله. عندي حواجب. دقيقة بس طلع زي ما كان لازم يطلع. ايوه الحين حوريكي. الحمد لله. صح؟ مرة حلوة. ما كنت مرة وانا خايفة. اصلا كتبت لهم انه لازم الصبغة تكون افتح من شعر الحواجب. دحين حقول لكم ليش قلت لكم صوروا هذا البوست. دقيقة. هذه هي النتيجة. طيب نفسياً. شوفوا من تحت هذا كله صبغة. عبر اعملي زوم. دقيقة تحت شايفين هذا كله اللي عبيناه كله هذا. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. شوفوا اللون كيف يجنن بالله. شوفوا بني مو جاي على اسود ابدا زي ما كانت كان باين لون الصبغه. شوفوا هذا كله صبغه، كله اللي هنا هذا صبغه. خلاص ما يروح ولا تصحي من النوم ترسمي حواجبك وتحوسي وما تضبط. خلاص حددي الشكل اللي تبغيه بالقلم وبعدها ارسمي فوق. وشوفوا ما اجملها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا بخصوص هذه مرة عادي. ليش قلت لكم لازم الصبغة تكون افتح من لون الشعر عشان ترسمي بالقلم. عادي ارسمي بالقلم او عيدي الصبغة مرة ثانية 10 دقائق وشيليها. خلاص انا حعيد الصبغة دحين. اوكي تعطيني الجهة الثانية. شوفوا الفرق. شايفين الفرق؟ هاي خلاص اضفت لها زي ما قلت لكم هنا شويه وعرضت لها نتفه من هنا. فدحين حشيله. قلت لكم لازم بس شويه يكون افتح. ماشي خلاص تقريبا ضبط بالملي زي ما ابغى. اوكي كيت مره حلو والله. حتدعي لي ولا ترسمي حواجبك ولا حاجه. بنات شوفوا الفرق ما شاء الله. فرق إلى ما لا نهاية. وطبعا بعد هذه الحواجب الخيال تصحي من النوم على طول ايش؟ على طول تطلعي خلاص ما يحتاج ولا شيء. بس في حاجة، في بنات يحبوا الحواجب السبايكي، فدول ايش حيسووا البنات اللي يحبوا الحواجب السبايكي؟ بالمسكرة الشفافة. دحين حسوي لكم اياها وشوفوا الفرق. يحبوا الحواجب سبايكي هم البنات اللي حيسووا يستخدموا المسكرة الشفافة لأنه حواجبها خفيفة. أفضل لها المسكرة الشفافة أفضل من الصابونة. حترفع زي كده بس بالمسكرة الشفافة وخلصتي. خلصنا. أتمنى أن الكل يكون استفاد من توتوريال اليوم. الجهة الثانية